بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. مع تفسير سورة البروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. هذا قسم من الله تبارك وتعالى بالسماء، وهي 7. وقوله ذات البروج يعني صاحبة البروج، والبرج المنزل. فمنازل السماء 12 كما يقول العلماء، للشمس والقمر، تنزل في أوقات معينة، وهذا يعرف بعلم الفلك. والله عز وجل لا يقسم إلا بعظيم، والسماوات من أعظم مخلوقات الله جل وعلا. واليوم الموعود هذا قسم ثانٍ، وهو يوم القيامة. وهو موعود يعني المؤمنون موعودون بالثواب، والكافرون موعودون بالعقاب. وشاهد ومشهود هذان قسمان، ثالث ورابع. وهنا قال المفسرون كلاما حول الشاهد والمشهود، لكن من هذه الأقوال التي قالها العلماء أن الشاهد محمد صلى الله عليه وسلم، وأمته مشهود عليها. فالشاهد والمشهود محمد صلى الله عليه وسلم وأمته. قتل أصحاب الأخدود يعني لعن وأهلك. والأخدود يعني الحفر، النار ذات الوقود، يعني كانوا يوقدون في هذه الحفر نيران وتشعل ويوضع فيها المؤمنون. وأصحاب الأخدود هم كفار متكبرون متجبرون، لما رأوا المؤمنين آمنوا بالله عز وجل ولم يدخلوا في دينهم الكفر، حفروا هذه الحفر وأضرموا فيها النيران، وهددوا من لم يتخلى عن دينه أن يلقوه فيها. قيل إنها هي التي وردت في الحديث الصحيح، حديث الغلام والراهب والساحر المعروف. إذ هم عليها قعود، يعني الكفار يقعدون على هذه النار يختبرون المؤمنين، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. الكفار يشهدون على أنفسهم بما فعلوا بالمؤمنين بالله، ولن ينكروا ذلك لأنه ظاهر. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد، يعني هؤلاء الكفار لم يغضبهم من المؤمنين إلا أنهم آمنوا بربهم، وهو الرب والإله، هو الإله الذي يستحق العبادة سبحانه وتعالى، العزيز الذي لا تقف أمامه أي قوة، والحميد هو جل وعلا المحمود على أفعاله وصفاته وأسمائه، وقد حمد نفسه عز وجل. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. هذا وصف لله عز وجل، فهو المتصرف
في الأمر وفي النهي في السماوات وفي الأرض، والله على كل شيء شهيد مطلع على كل شيء، لا يخفى عليه شيء من العالم العلوي والعالم السفلي. وقوله سبحانه إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. فتنوا يعني عذبوا وأحرقوا، حتى أحرقوا النساء، بل حتى الأطفال لم يرحموا امرأة ولا طفلا. ثم لم يتوبوا يعني استمروا على كفرهم ولم يندموا على فعلهم، فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. يعني هؤلاء سوف ينالهم عذاب جهنم يعني النار، والحريق النار أيضا. وجهنم اسم عام للنار، والحريق قد يكون طبقة من طبقاتها، أو قد يكون نوع من أنواع العذاب الذي يكون في النار. وعلى كل حال فالله سبحانه وتعالى يعني من رحمته أنه عز وجل فتح باب التوبة لأولئك المجرمين الذين عذبوا المؤمنين بإحراقهم بالنار ولم يرحموا النساء ولا الأطفال، بل عذبوهم أيضا. قال تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. آمنوا يعني بقلوبهم، فالإيمان يكون بالقلب، وعملوا الصالحات يعني بأجسادهم بأجسامهم بجوارحهم، يعني آمنوا بالقلوب وبالأجساد. والصالحات تشمل يعني الأعمال الصالحة، والعمل الصالح لابد أن يتوفر فيه شرطان: الإخلاص لله والموافقة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. إذا وجد هذان الشرطان فهو عمل صالح. لهم جنات أنواع، يعني أن الجنة أنواع، فهي درجات بعضها فوق بعض، لكن أدنى الجنة هو الذي يرى أن لا فوقه أحد، مع أن أهل الجنة ليس فيهم دني، وهذا من نعيم الله عز وجل. كذلك فإن أهل النار لا يرون أن أحدا، يعني يرون أنهم أشد الناس عذابا، يعني لا يرى أن أحدا أشد منه. قال تعالى تجري من تحتها الأنهار، أي من تحت القصور والأشجار تجري الأنهار، ليست كالتي بالأنابيب أو الشقوق، لا، فأنهار الجنة تكون على السطح بدون شقوق. ذلك الفوز الكبير، يعني ذلك اسم إشارة، والفوز يعني الفوز العظيم، وهو تحصيل المطلوب والنجاة من المرهوب. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. إن بطش ربك لشديد، يعني عقوبة الكفار بعد أن ذكر الله جزاء المؤمنين ذكر عقوبة الكافرين. والبطش العقوبة والانتقام،
وكونه شديد يعني مؤلم وموجع. قال تعالى إنه هو يبدئ ويعيد، يعني الله عز وجل يبدئ العقوبة في الدنيا ويعيدها لهؤلاء في الآخرة. الله عز وجل لا يعجزه شيء. هذا والله الموفق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.